غنشرح لك. اول حاجة شنو كدير هي كتاخذ عبار، مثلا عبار هو هذا عبار ديال هاد الجهة اليمين ولا اليسار. شنو غدير؟ تاخذ traverse كيما كانش، تحط هاد ال tracé من هنا، تحط مع ال tracé من هنا، فين ال tracé الثاني هي هادي. شفتيها؟ والله هاد الفيديو ما عمرك هتلقاه، قسما بالله ما عمرك هتلقاه عند شي واحد. وهاد الفكرة ما نتحدى شي واحد، حتى واحد ما عنده هاد الفكرة. كتاخذها من هنا، المهم كتاخذ هاد البانسات هادو، كدير واحد من هنا وواحد هنا، ترجع ال tracé اللي تراسيتي، tracé الثاني. المهم كتقعد، المهم tracé هنا tracé هنا، كتاخد فورميكا طولة، المهم تكون مقادة مقطعة مقادة، كتحطها من تحت من هنا. ما عنديش كيفاش ندير اصاحبي باش نصور لك، راه هادشي والله ما عمرك تلقاه عند شي واحد. هادشي راه خاصك تشريه بالذهب. كتحط من هنا، شفتيها، تحطها مقادة من هنا، كتدخلها في ديك الفيورة ديال ال fixe، المهم تكون مقادة مقطعة مقادة. كتراسي هادي. ما عنديش كيفاش ندير اصاحبي تنشد ليك، ما بغيتش نعيط شي واحد ندسترو. المهم كتراسي، شوف المهم كتراسي، نحاول نبين لكم القناة. شا كتراسي هادي، تراسيتي عاش. شنو غدير تاني؟ والله ما تلقى هادشي عند شي واحد والله. كتاخد اي حاجة، المهم كتاخد هادي، تاخد تيو ولا ال fixe، كتحطها مقاده مع هاد الخط، شفتيها، كتراسي هادي، تعاود نفس العملية هاد الجهة تاني، تراسي هنا، تحط تاني قلم هنايا، تحط ال fixe هنا. عرفت كي غيجيك faux sécur، اقسم بالله تيسولك شي واحد كيفاش قطعتي هادي. ترى كيطلعوا ليا شي بيبان، وواحد خونا طلع ليا داير الطولة، ما عرفتش يقطع الفوق وداير الطولة. هادي هي 45، شفتيها؟ عفوا هادي هي faux sécur، القطعة faux sécur. راه هادشي اللي كنوريك والله تتاخد. دابا هادي شتيها تقطع هنا، كتمشي للماكينه. هادشي راه تشري بالذهب، والله تتشري بالذهب. تمشي للماكينه، كتمشي للماكينه وتريقل على هادي، تريقل على هاد القطعة. مثلا عطاتك في هاد ال gabarit عطاتك 40 ولا 40، عطاتك 50 ولا 51. الجهة الاخرى اللي باقي ما قطعتيش ما درتيش ليها ال gabarit ديالها خاصها تكون كتساوي 90 درجه. هنا درتي هنا 51 مثلا، الاخرى عطاتك 39. هاد الجهة عطاتك 40، الجهة الاخرى تكون فيها 50. المهم الزاوية ديال ال faux sécur اللي على اليمين واليسار خاص يكونوا كيساويو 90 سنتي، 90 درجه عفوا. المهم كتريقل على هاد الجهة وتقطع الجهات بجوج، ماشي اللي على اليمين ولا على اليسار، يعني التلاقيه ديال ال faux sécur هما اللي كتقطع. الماكينة كما كتشوف عطاتني 51، اذا الجهة الاخرى عطاتني 39، 39 زائد 51 هي 90 درجه.